وقال: فهؤلاء أصحاب الكهف نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. أيها الناس، وإن الإسلام الذي تم بالشباب اهتماما بالغا وبني هذه الولاية فارقة ودعاهم بالاغتنام هذه المرحلة الحساسة من الأمور وإدراك قيمتها لأنهم سيسألون عن بين يدي الله عز وجل. فعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه عن النبي